السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرون المقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين إن شاء الله مقبلون على الهجرة إلى أمريكا. بالطبع البرنامج سوف نتطرق فيه إلى نقاط مهمة عن محامي الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤلات مهمة تطرح من طرف كل من يسألون عن محامي الهجرة بأمريكا. هل ممكن تكليف محامي هجرة قبل التقديم، أي في بداية تقديم الطلب، أو في النصف من إجراءات التقديم؟ مثلا قدم المهاجر بالطبع طلبه لوحده في الوهلة الأولى ويريد أن يكلف محامي هجرة بعد التقديم المبدئي بالطبع. وهل ممكن لمحامي الهجرة تكليفه والاستعانة به في حالة رفضت التأشيرة ما بعد الإجراءات التي مرت بالولايات المتحدة الأمريكية؟ وهل ممكن للمحامي أن يشتغل على تقليص مدة الملف الذي هو مقدم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية؟ أولا نبدأ بالتأكيد المهم عن التعريف بمحامي الهجرة بأمريكا وعمله ودوره ومهمته في الاشتغال على المعاملات المتعلقة بالهجرة على العموم بالولايات المتحدة. بالنسبة لمحامي الهجرة، اختصاصه وعمله يتجلى في كل ما هو مقدم من طرف المهاجرين لملفات الهجرة لعائلتهم كدرجة أولى وثانية، وكذلك يشتغل محامي الهجرة على تسوية ملفات أخرى متعلقة بفيز أخرى بأمريكا. والفئات من الفيز هي مختلفة، ونؤكد بأن محامي الهجرة عمله يختلف على المحامي الذي يشتغل على القانون المدني إلى غير ذلك. أما محامي الهجرة عمله ودراسته واختصاصه قانون الهجرة فقط. هذا هو الفرق بين المحامون الهجرة والمحامون الآخرين الذين لديهم دراسات قانونية بشكل آخر بعيدة كل البعد عن قانون الهجرة الأمريكي. ولكي نصحح بعض المفاهيم لدى بعض المهاجرين، في حالة أردتم تقديم ملفاتكم ننصح دوما بالتقديم عند محامي هجرة، ليس المحامي الذي لديه تخصص في قوانين أخرى، لكي تفرقوا بين الجهتين ولكي تلجأوا إلى الجهة الصالحة لكم والتي تعنى بصاحب الاختصاص. ونؤكد هنا على محامي الهجرة، لأن هناك بعض المهاجرين وقعوا في الخطأ بحكم أنهم لم يلجأوا عند تقديم ملفاتهم إلى أهل التخصص، أي أنهم ذهبوا إلى محامون بعيدون كل البعد عن قانون الهجرة وأضاعوا أموالهم بدون جدوى، مما جعلهم في الأخير يستسلموا للواقع واضطروا من جديد للعودة إلى ذوي الاختصاص، أي أنهم لجأوا إلى محامي هجرة. لهذا ننصح بعدم الوقوع في هذه الأخطاء التي تكلفكم الكثير والكثير. بالطبع سوف تكلفكم خسران أموالكم ووقتكم. وأكيد محامي الهجرة هو الذي لازم أن تسألوا عنه بالتدقيق، ليس إلا، وهذا في حالة ليس لكم دراية عن كيفية تقديم طلباتكم أو ملفاتكم لدى دوائر الهجرة. بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا وليس بالمشكل. أما في حالة أنكم تعرفون كيفية تقديم طلباتكم أو ملفاتكم فممكن لكم ذلك بدون الاستعانة بمحامي هجرة، وهذا للتأكيد ولكي تكونوا على بينة من أمركم. أما عن المحامون الذين ننسبهم إلى محامو الهجرة، وهم من جنسيات مختلفة بالطبع بالولايات المتحدة الأمريكية، من ضمنهم يعني جنسيات عربية وأجنبية، وهناك محامون أمريكيون أبناء البلد. وأكيد لكم الاختيار للمحامي المناسب لكم إذا أردتم تكليفه والاستعانة به لتقديم ملفاتكم بالولايات المتحدة. ونؤكد بأن محامو الهجرة تختلف يعني الواجبات والمستحقات أي أتعابهم التي تؤدى مقابل الخدمة
التي أنتم تريدون أن يشتغل عليها، وبالطبع أنتم سوف تقوموا بتوكيله على الاشتغال على الملف والفئة، أي نوع التأشيرة. وأكيد المحامي عند توكيله على ملفاتكم يعرف كل الثغرات من البداية إلى النهاية، ويسهل عليكم المراحل من البداية إلى أن تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة، وهذا بالطبع خطوة بخطوة. ونؤكد بأنه هناك محامي هجرة يتقاضون أتعاب باهظة، وهناك محامو هجرة يتقاضون أتعابا عن الخدمة أقل وأرخص، وهذا مختلف من ولاية لأخرى. وفي بعض الأحيان ممكن أننا نجد في بعض الولايات محامون يطلبون أتعاب باهظة كمستحقات، وآخرون لا يطلبون أتعابا باهظة، أي واجبات على الخدمة التي يقدمونها لكم لتقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة. وننصح دوما بالبحث عن محامي هجرة كفء مشهود له بالكفاءة والخدمة، العمل الجاد، لكي يمر ملفكم في أحسن الظروف والأحوال لدى دوائر الهجرة. ويحق لكم مثلا إذا أردتم تكليف محامي هجرة خارج الولاية التي تقيم بها، أي بولاية أخرى، ليس بالمشكل، وهذا في حالة وجدتم المحامون بالولاية التي تقيم بها يتقاضون مبالغ باهظة كأتعاب عن الخدمات التي يقدمونها لكم. لأنه أكيد إن بحثتم عن محامو هجرة بولاية أخرى خارج الولاية التي تقيم بها، ستجد بأن محامي الهجرة يتقاضى مبلغا كأتعاب أقل وأرخص، وهذا مخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ليس بالمشكل. ونؤكد بأنه رغم المحامي بعيد عنكم، أي بولاية خارج الولاية التي تقيمون بها، فسوف يشتغل لكم على ملفاتكم. فقط دوما عليكم التواصل معه وأداء واجبات له، وإن شاء الله خير، ليس بالمشكل. وسوف أضعكم في الصورة. مثلا أنت مقيم بولاية كاليفورنيا، فهذه الولاية محامو الهجرة بها يتطلبوا ويتقاضوا أتعابا كخدمة على الملف باهظة الثمن. ففي هذه الحالة يحق لك أو لك مثلا أن تختاروا محامي مثلا بولاية أوهايو، أو بولاية كارولاينا، نورث كارولاينا، أو ببنسلفانيا، أو بولاية ميشيغان، واللائحة طويلة. إذن الاختيار يظل لكم في حالة أنك مقيم بولاية، وهذه الولاية محامو الهجرة بها يتطلبون بالطبع مبالغ باهظة كأتعاب عن خدمات الملفات المقدمة من طرف المهاجرين بالولايات المتحدة الأمريكية. فممكن لكم أن تختاروا يعني ولاية خارج الولاية التي أنتم تقيمون فيها، وبالطبع ممكن أن تبحثوا على محامي يقوم لكم بتقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة، هذا بالطبع ليس بالمشكل. فقط عليكم أن تختاروا المحامي الذي أسميناه بمحامي هجرة، وتتأكدوا بأنه معترف به وله مكتب معروف وعنوان ومشهود له بالاشتغال الجاد عن ملفات الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك محامون مصنفون كدرجات بالولايات المتحدة ولهم أسماء معروفة. بالطبع هؤلاء المحامون يتقاضون يعني أتعاب كبيرة، ولكن هناك محامون سوف نصنفهم يعني في درجات ممكن أقل، وممكن أنهم يقضون لكم الغرض ليس بالمشكل مقابل الخدمة بمبالغ أرخص ليست بالباهظة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهنا نؤكد كذلك بأنني استقبلت أسئلة متعددة بالطبع عبر القناة تدخل في صلب هذا الشأن والمتعلق بمحامي الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. لتصحيح يعني المفاهيم، محامي الهجرة إذا أردتم أن تشتغلوا وتنسقوا معه، فنؤكد بأنه دوما تقديم ملفات الهجرة
تتم داخل أمريكا. لا في بعض البلدان قد نجد مكتب محامي هجرة خارج الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هذا المكتب هو متفرع من المكتب الرئيسي بأمريكا، يقدم خدمات واستشارات، وممكن أنه يقوم لكم بخدمة تقديم ملفكم، لأنه أصلا لديهم، أي هذا المكتب لديه فرع تابع ورئيسي متمركز بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد على المكتب الرئيسي الذي يتحكم في المكتب الذي يتجزأ من المكتب الرئيسي المتواجد بالولايات المتحدة. وأكيد هنا بالنسبة مكتب المحامي بالطبع يتحكم فيه محامي الهجرة الذي له اسم وجنسية أمريكية، وله دائما الصلاحية لمتابعة كل صغيرة وكبيرة للمعاملات، من بداية التقديم لدى دوائر الهجرة إلى إتمام الإجراءات الأخيرة. إذن بعدما وضحنا لكم التعريف بمحامي الهجرة عامة، ننتقل بكم إلى التساؤلات المهمة المطروحة من طرفكم. وهذه الأسئلة هي المهمة والمتداولة بين المهاجرين الذين هم بالولايات المتحدة. وكذلك هناك فئات من الإخوة والأخوات هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة، كذلك لديهم أسئلة سوف نجيب عليها بالواضح لكي يتبين لكم ما هو مسطور عن محامي الهجرة بالولايات المتحدة. إذن بالنسبة للتساؤل الأول، هل ممكن لنا تكليف محامي من البداية؟ نجيب هنا بنعم. وهل ممكن لنا أن نستعين ونكلف محامي في النصف بعد التقديم المبدئي لملفاتنا لدى دوائر الهجرة؟ نجيب هنا نعم، ممكن لكم ذلك، ليس بالمشكل. سواء قمتم بالتقديم المبدئي عن طريق محامي، هذا بالطبع مخول لكم إذا أردتم أن تقدموا لوحدكم، أو عن طريق محامي ليس بالمشكل. وإذا أردتم مثلا أن تستعينوا بمحامي في النصف من تقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة، أي أنه مرت مثلا 3 أشهر أو 4 أشهر، ممكن أن تكلفوا محامي الهجرة، وبالطبع سوف يتابع ملفاتكم لدى دوائر الهجرة، ليس هناك من مشكل. وكذلك هناك تساؤل آخر، هل ممكن تكليف محامي والاستعانة به في حالة رفضت الفيزا لكم ما بعد إتمام الإجراءات الأخيرة؟ وبالطبع هنا سوف نجيب نعم، ممكن لكم ذلك، ليس هناك من مشكل. وهذا بالطبع يتطلب وقتا مهما يشتغل عليه محامي الهجرة لمعرفة مكامن الخطأ وأسباب رفض التأشيرة، وبالطبع سوف يعيد ويراجع الملف لكي يعرف سبب رفض الفيزا لكم، وسوف يقوم بتقييم للملف، وكذلك سوف يتدخل ويعيد النظر من جديد. وأكيد بالطبع محامي الهجرة سوف يقوم باتباع الخطوات المبدئية مرحلة بمرحلة من طرفه، وبالطبع سوف ينظر هل ممكن أنه يقدم التماس للسفارة الأمريكية، أو أنه سوف يلجأ إلى تقديم الطلب من جديد لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وسوف ينظر إلى الملف هل هو مستوفي الشروط بنعم أم لا، هل هناك أوراق ناقصة كإثباتات، وهناك أشياء أخرى مهمة ممكن أن يشتغل عليها محامي الهجرة عند رفض الفيزا. إذن بعدما أجبنا على التساؤل الأول من طرفكم والتساؤل الآخر، ننتقل إلى السؤال الأخير، هل ممكن للمحامي تقليص المدة المنتظرة؟ نؤكد هنا بالواضح بلا، لأن قانون الهجرة والساري المفعول على فئات الفيز هو مختلف من فئة لأخرى، ولأنه قانون الهجرة الأمريكي واضع ومثبت مدة منتظرة للإجراءات على كل فئة من فيز الهجرة من البداية إلى النهاية، ولا يمكن لمحامي الهجرة أن يقلص من المدة الموضوعة لدى دوائر الهجرة، وعلى حسب كل فئة. بالطبع كل فئة سوف نجد مدة منتظرة قانونية لازم على المعني بالأمر أن ينتظرها، وعندما سوف تتم المدة المنتظرة هنا ممكن أن هذا المعني بالأمر يتوصل برسالة الموعد والمقابلة بالطبع لإتمام الإجراءات والتحصل على فيزا الدخول إلى أمريكا، سواء عن طريق لم شمل عائلي أو فيز بشكل آخر، وتعنى بفيز الهجرة.
ونؤكد بأن محامو الهجرة بالطبع يعرفون جيدا بأن قانون الهجرة الأمريكي صارم في قوانينه، وهناك مدة منتظرة تظل ثابتة على جميع فئات فيزا دخول عن طريق الهجرة. ومحامي الهجرة عمله خارج إطار تقليص المدة المنتظرة، لأنه غير مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي هذا. وعمل محامي الهجرة وضحناه لكم بأنه فقط يسهل عليكم كل ما هو مهم عن بداية التقديم في الوهلة الأولى لملفاتكم لدى دوائر الهجرة. ونؤكد ونصرح بأن محامي الهجرة له دور مهم واستراتيجي لمتابعة ملفاتكم، لأنه يعرف بأنه هذا عمله، وأخذ أتعابا عن الملف المقدم لدى دوائر الهجرة. وأكيد محامي الهجرة يساعد في أشياء مهمة والتي تتبع مراحل التقديم من البداية إلى النهاية، وله النظرة الثاقبة على كل الثغرات الموضوعة لدى قانون الهجرة الأمريكي، ويعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، ويعرف كذلك كل ما هو مطلوب والغير المطلوب عند تقديم الملف، وهذا نؤكد عليه. وبالطبع محامي الهجرة يسهل عليكم المراحل المتبعة لملفاتكم المقدمة بأمريكا، لأنه هناك إخوة وأخوات قدموا ملفاتهم لوحدهم وللأسف سقطوا في فخ ومشكل التأخير للإجراءات. هذا عائد لأنهم لم يعرفوا المطلوب منهم بالضبط في ملفاتهم، وهناك كذلك الأخطاء الغير المقبولة عند التقديم، وهذا في حد ذاته يعطل المراحل المتبعة للملفات المقدمة لدى دوائر الهجرة. إذن المحامي عمله احترام قانون الهجرة، يشتغل بنظام فقط. وأكيد محامي الهجرة ينظم الملف في حالة أنه اشتغل عليه من البداية، وبالطبع يتبع المجريات الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ولا يمكنه تقليص المدة المنتظرة. وهذا للتأكيد لأنه أنواع فئات فيزا الهجرة تختلف إجراءاتها ومراحل المدة المنتظرة من البداية إلى النهاية. المهم هذا كخلاصة. أجبناكم على كل أطوار وأدوار المحامي الذي نسميه بالطبع بمحامي هجرة بأمريكا، ونسطر عليها ليس المحامون الذين لديهم بعد عن قانون الهجرة الأمريكي، هؤلاء عملهم في شكل، ومحامي الهجرة هو الذي معني بالأمر، وهو الذي لازم أنكم إذا أردتم أن تكلفوه لتقديم ملفاتكم فهذا هو أهل الاختصاص. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع إذا أردتم أن تتم إجراءاتكم بخير وسلام ووضعكم المادي بالولايات المتحدة بخير وسلام، فممكن أنه إن شاء الله عندما تريدون التقديم تكلفوا محامي هجرة يشتغل لكم على ملفاتكم، وهذا سوف يسهل عليكم كل ما هو صعب وكل ما هو فيه عرقلة أو مشكل لمستقبل الإجراءات ومسار ملفاتكم لدى دوائر الهجرة. هذا للنصيحة، ولكم واسع النظر. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحتها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة بالطبع، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.